كائن يرى العالم بطريقة مختلفة تماما. اليعسوب يمتلك عيونا مركبة تحتوي على آلاف العدسات الصغيرة، مما يمنحه مجال رؤية واسعة جدا يكاد يغطي كل الاتجاهات، كما يستطيع اكتشاف الحركة بسرعة عالية، وهذا مما يجعله قادرا على تحديد فريسته بدقة كبيرة. هذه الرؤية المتقدمة تجعله من أكثر الحشرات كفاءة في بيئته. هل تتخيل كيف سيكون العالم لو رأيته بهذه الطريقة؟